أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. طب ليه ايه اللي انا بقوله ده؟ القرار اللي هو المنخفض، الصوت المنخفض ده مزعج ومتعب رغم انك انت شايف بسيط. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صح؟ طب نحققه ازاي؟ نقوله زي ما هو ونعيده. يبقى دي اسمها منطقة القرار، منطقة وانا صوتي واطي. انا يا سيدي مش عايز اتعب ومش عايز ازعج الناس ومش عايز اقرب طريقة تخلي الناس يعني ايه تمل مني وانا صوتي ما يتعبش وعايز اقرب. فانا اعود نفسي، ادرب نفسي على ان انا اقرأ من هنا. واخد بالك؟ اي منطقة في الصوت عايز تعملها تسمعها كويس وتكررها بشكل متقطع. يعني ما اقعدش اقولها ورا بعضيها، لا. يعني مثلا جزئيه هي من الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. دي صعبة بقى، دي الحاجات دي لما اجي. دي صعبة ماشي. ما اقولش صعبة بقى، ما ينفعش نقول كلمة صعبة. اعملها اتدرب عليها ازاي؟ شوف دي بقى جاية منين اللي لغاية فين، من تحت لفوق ورجعت تاني، يعني موضوع كامل. تمام. جملة صوتية كاملة على بعضها. طب ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. صعبة؟ طيب ايه المشكلة انها صعبة؟ اسمعها اقولها تاني بس ما الزقاش في اللي بعدها. اخد المقطع اللي هو فيه استوعبه، لان العقل اصلا هو اولا اللي بيترجم للحنجرة. العقل هي اي حاجة انت بتعملها، المخ هو اللي بيدي الاشارة للحنجرة تتحرك ويرسمها بطريقة معينة ويبدأ يدي منها 1 في 1000 أو 1 في 100 انك تنفذه. انت مش هتنفذه بنفس الطريقة بس انت هتنجح. ليه؟ غلط انك تتصور انك انت هتعمل ده من اول او تاني او 10 حتى مرة. بس لو جبت 1 من 100 يبقى انت نجحت. اخدت خطوة لقدام. لان لو جبت 50% تبقى نجحت. تقدمت في العلم ده بالذات. يعني مش شرط تكون فلان بعينه. ايوه غلط. غلط انك تفهم كده او غيرك يفهم كده. صحيح. لما انا هقولها بنفس الطريقة هكررها مرة واثنين و10 و20 خلاص يبقى انا عالجت المنطقة دي. طب ايه مدى اهمية الموضوع ده؟ عشان لما اجي اصلي واجي اقول، لو انا مش واخد بالي متدرب على حاجة زي دي اقولها ان شاء الله وانت بتصلي بالناس كده يغمى عليك من التعب. صحيح. هتقع. مش هينفع اقضي اداء كله مرتفع ما انت لو مش منظم صوتك كويس ومش فاهم الموضوع هتيجي تصلي مش هتعرف تصلي ركعتين. لانك مش واخد بالك الامور تمشي ازاي، تنظم صوتك ازاي. ادي كل العلم اللي احنا بنقدمه هو ازاي نستخدم صوتنا الجميل او السليم بما لا يضر الحنجرة ولا يزعج المستمع. تمام. حلوة الجملة دي؟ حلوة طبعا. قاعدة هي. كيف نستخدم صوتنا بطريقة جميلة بما لا يضر الحنجرة ولا يزعج المستمع اللي انا يعني انا عايز اصلي بس الوقت عايز يحس بكلام الله. مش في خليني احب ان انا اصلي وابقى مبسوط وراك. يعني ايه دي الفكرة؟ طيب احنا لما نيجي نقول جملة زي كده في بقى نماذج كتير. النماذج كلها بتيجي بالتدريب.